والله ما على بالي يا اخو، والله غير صعيبه. أفضل. كان يشوف السينيغال، كوت ديفوار، كدا منا خرجوا. اي اي اي، كونغو. وأقوى وأمتع هجوم في كأس العالم يا أخي. هجوم المنتخب الفرنسي رهيب بشكل، يصنعوا فرص، يسجلوا، يديروهم كامل، ممتعين ممتعين، مع أنه المباراة كانت من طرف واحد بصح. عم بداو يتكاثروا خاوتي. ها هي l'équipe، الوقت اللي لحقنا ليه. اي اي اي، حنبكي، راح نبدا نبكي، راح نبدا. راهم يتكاثروا البنات اللي ولاو يعرفوا بالون. با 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 با، صعيبه، لا غير صعيبة يا اصبر شوف اللي تعرف بالون ها. هجومهم يمتع. مبابي يكسر الدنيا، ماشي غير يكسر الارقام، يكسر رقم قياسي جديد كأكثر لاعب انتصارا في كأس العالم مع منتخب فرنسا ب 15 انتصار، والأكثر مساهمات في كأس العالم 2026 ب 8 مساهمات. على المنتخب الفرنسي نهضروا على أوليسي الممتع اللي يرسم لك لوحة فنية في الميدان بعد المساهمات. اي اي اي، the game is gone، the game is gone يا تاع اليوم. رجع أوليسي كثالث أكثر مساهمات في منتخب فرنسا، وبقات له تمريرة حاسمة واحدة ويعادل رقم بيلي في كأس العالم، وثلاث تمريرات حاسمة. تعرف بيلي يا اخو، والله غير تعرف بيلي الحاج. باش يعدل رقم ليونيل ميسي في موسم واحد. ليونيل ميسي في 2011 عنده 34 تمريرة حاسمة، وأوليسي حد الآن عنده 31 تمريرة حاسمة. الأفضل في كأس العالم، وما راهوش يخمم في الماتش تاع الباراغواي. كي سقساوه على الباراغواي والأهداف قال لهم أنا راني نفكر في غرفة الملابس ومكيف الهواء لأن الجو حار. أما الباراغواي كي يلحق وقتهم ثم أفضل. وقت اللي لحقنا له، والله العظيم الحاجة. اي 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 اي، تعرف بيلي، تعرف بيلي، تعرف مساهمة، راك فاهم، مساهمة تهديفية. اي خاوتي، قال لك واسمو، قال لك مبابي ديكتاتور يا اخو، ديكتاتور وق، والله غير ديكتاتور شريكي زحي. ايوه شنو هادي؟ birthday vibes for حسام عوار، anniversaire تاع عوار، ما تمخرجش. ايه يا عوار، l'équipe دار ماتش شباب، واحد ما يكذبش، الماتش الاخر دار ماتش شباب، واحد ما يكذبش. وقلت لكم قبل الماتش باللي l'équipe راهم مليح يا خو، واسمو عوار طاحوا له الوعره، بصح دوكا هذيك راهم مليح شوية الحاج. والله غير راهم مليح شوية يا خو، réglé. بصح مانيش حايبو يلعب في الماتش الجاي، والله ماني حايبو يلعب. بصح شنو دار ماتش شباب الماتش الاخر؟ ماندي ديها غير تمخريك يا خو، ماندي هذا اقسم بالله يا خو، ماندي والله العظيم يا خو، يا خو عائق على المنتخب الوطني، اقسم لكم بالله. احنا عندنا هكذا هكذا يا خو، هكذا انسان كان مليح بكري نديرو في بالنا باللي يريح مليح حياته كاع. دوكا رانا في 2026 خاوتي، رانا في 2026، الناس راهي تقول عيطوا بالماضي، ايه جابوا لنا Coupe d'Afrique بالماضي مليح، جابوا لنا Coupe d'Afrique يا ايه بالماضي مليح. واش من عام جاب Coupe d'Afrique؟ 2019، 2019. D'accord، 2019. وحنا واش، شوف l'agenda ديالك، افتح l'agenda، ما لا لا ما تفتحش رجليك، افتح l'agenda ديالك افتحها، شوف واش من عام رانا داخلين 2027. OK، وكيف راك تقول نجيبو تمخرق بيا التقديس تاع شكوبي هذا، غير حبسوه يا اخو، والله العظيم غير حبسونا التقديس يا اخو. ماندي joueur شريكي كان مليح، بالك خطره في حياته كان مليح، قاعد بيا الجريه ماش قادر يجري، literally الجريه ما راهوش قادر يجري، والله ما راني نقصر خاوتي، راني حسي يمدولو بومبا ماشي بالون يا خو. شنو غير يمدولو بالون كشي يولي غير يباسيولو، غير يباسيولو يدير هكذا طح يبحروا قاعد شبيه الحال. لا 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 والله العظيم غير توغاي خير من ماندي ب1000 سنة ضوئية الحاج. ماشي توغاي لي شيكور، لا لا، ماندي اللي مبعر بزاف، راك فاهم؟ ماندي اللي مبعر بزاف يا اخو، قاعدش بيا الحاج. انا نشوفو، انا à chaque fois نشوفو، انا à chaque fois نشوفو في تشكيله، نقول يا اخو خلات والله، والله العظيم خاوتي. عندنا دخل بالعيد، دخل كذا، ايه parce que بالعيد يلعب في JSK، فاهم؟ هذا ما كان، هذا ما كان، parce que يلعب في JSK يا اخو. شكوبي بالعيد c'est un très gros يا خوتي، بالعيد c'est un très bon défenseur خو، اقسم لكم بالله défenseur غير شيكور يا اخو، شيكور ولاعب في l'Europe، فاهم؟ بالك يا خو، بالك كاين اللي ما على بالهمش باللي بالعيد يا خو لعب déjà في l'Europe، نسيت وين لعب يا اخو. عندك الحق كي قلت يحبوا بزاف. لعب في la Suisse ولا في la Belgique، ما يهمش، المهم. ها سيشم، ها قطع، ها قطع لي حوايج، ها سيضرب، ها سيشم، ها قطع لي حوايجي، ها هو، ها هو ضرب مرة أخرى، ها. شلون؟ يحبوا الذل، والله العظيم يا خاوتي غير المغاربة غير يحبوا الذل يا خو. ليه؟ قطع لي حوايج، ها سيضرب، ها سيشم، ها قطع لي حوايجي، ها هو، ها هو ضرب مرة أخرى. عوار مرة l'anniversaire تاعو يا خو. ريح ما تكذب عوار، ريح. قال لهم راني فرحان كي جوزت عيد ميلاد تاعي هذا معاكم. زعما ماشي ماذا به يجوز l'anniversaire تاعو مع كيليان امبابي واوليس وكذا، راك فاهم؟ زعما تسمع بلادي ساكنة في قلبي. ريح ما تخرع عوار، ريح ريح يا اخو، ريح ريح ريح، سكش علينا، سكش علينا خاوتي. واسمو هذاك شرقي واكليوش يا اخو، شرقي واكليوش زوج جزائريين خيروا فرنسا ريقلي، راهم لاعبين في 5 les matchs، راهم لاعبين واقيلا 30 دقيقة ولا حاجة هكذا. اونكيسي يا وق، اونكيسي يا اخو، اونكيسي يا قوي. Voilà, je sais pas, on va continuer avec moi et moi. Non, bah si. Ah ouais. Ah ouais, je fais du sport. قصة ناريمان تشكو للعنف، وشنو هذا؟ طويلة طويلة يا باش. مساء الخير، مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم. عدد ناريمان، منين جيتينا؟ ما نشوفها. وهران. وهران، الله يبارك خيار الناس. شحال في عمرك؟ في عمرك. طلعت ولا مازال؟ مازال، مازال يا اخو، مازال. خرجت لي يا اخو 10 دقائق، 10 دقائق يا اخو. يسكتوا قاودوا خاوتي، 10 دقائق لعبوا Resident Evil، سكتوا يا اخو. 28 سنة. 28 سنة. راك مريضة ولا صوتك؟ لا، أنا بحة. بحة. إيه، من عندهم. هكذا يقولوا كي تكون وحدة يقول وحدة بحة، حنا نقولوا مبحاحة. إيه. إيه، ترى، ترى. ملي كنتي صغيرة هكذا صوتك؟ إيه، مني نشفى، حتى بنتي الكبيرة كيفي. كيف كيف؟ إيه. ولقيتي باللي هذا ما عنديش المعلومة أنا، est-ce que هذا شغل مرض يقدر الواحد يتعالج منه ولا لا؟ لا. لا، أنا جا- شفت المخرج واش داروه، حكي راه طفل صغير. خلاص غادي نقعد نحكي يا اخو. حكيت العزيز، حكيت يا اخو. تحب نزيد نعاود نحكي؟ نعاود نحكي. كمنا نحكي. فاهم؟ حكايجي. ريقي. أنا زعما حوست ولا نفوت عليه، أصلاً ما كانش عندي الوقت والله باش لا. نفوت عليه. تباني بلي راكي جايبتيها لي الكامل زغاريت. تبان جيتي من العرس والله ديريكت. قولي بالك حي- يسجيك ان شاء الله المقدم يسجيك. غير الضحك. واو.